الزول يا سيمانوان مرحبا سوقادي حقنا كثورة نجمع الزول سي خوالي مرحبا يسمى نجمع زوالو مثلا يعني سي خوالي جورا الزول سيمانو يمشي دالن مرحبا يسون يمشي دالن هذينا بويرة يا سيما مرحبا يسم سقات الدوالة سقدولا نه الدوالة هنا يانيس يانيس هو تزيا ليت كان ما تسلم طري بيان خاطر صحيتها في لي من وين يا سيما ياك سوق هدي حقا طاوس فضل رد على طاوس تريد الدور اي خير 5 sur 5 sur 5 صحيت نجمة حتى سيد على الدار ها قريب وي اون طاب ولا يتزمرت بجاية قريت تيزي وزو قلتي وسيف ايه كنقارن ثمورت القبايل شغل إلا هيت ايت من قلات ذي زرارة في زرار كل درت شد ولتماس دونك نكون قيا قوت فايا اون فاس ديال مسيون اتخيفون هنا اتخيفون امسيون اثيدير داكي صافي كل تدرت شد تدرت ميستان بليزير اشكيت سمحت ويا دوكا كي دير تمورتنا اشكيت بريباري من سير ولا ميك خلاص دقيقة كان نصبع أخيرا الله يبارك moi je suis mariée à مكرم الله يبارك وردية غزول الزول مالي ça va ça va الحمد لله حقيقة بغاية ها اللي درتيو ام كتيرة وردية لا خضاري مش حريقة شحال يقول مساوية لا بصحتك سليم في اللسن تنفي دابو الخير صحيت نعم هيك J'espère que ta maman va bien. Ça va, سوية الصبح قطاوس ça va. أتقان ça va نوايا ندير كان ça va donc الحمد لله. ها كان غافو ماشي كي غافن كي نقي داكيا كميني غافن كيني زكي غلي الزير سلام ربي سلام ربي في اللاون الزول مرحبا مرحبا الزير الحمد لله والله طاوس الحمد لله دنيني كان الحمد لله. Bon rétablissement pour ta chère maman. يموت هيك يما تروح تخمر تروح على حج يما تروح على الحج ان شاء الله هادو غالب بخير ان شاء الله. الزول في اللاون الزول يا سيما روتين امشي روتين ça va ça va الحمد لله ta maman ça va والله ça va صحيت اكامل merci beaucoup. الزير امشي تليم امشي تيليم امشي تيم ça va ça va الحمد لله ça va تمور حراني على الجيا مس الخير كولا مس الخير يا سيما مرحبا. الشفوعة غير بالبركة عليها شرها غداوية كاينيها نسينا أجيغا ان شاء الله غداوي كل يوم اللي بغا داوي غدا شهر باريس تنفرقك. الدعاوي الخير كاينين حوايج سيسينا parce que ما ثوض دينا صافي اتمنى كان اتدعو تسوسو مضارة. ان شاء الله غداوي كيسني انا سمي بضل دينا ذعو en général كاين الدنوك مدن الناس مقار تدعو نيغاس قمث سقيضني تكمصر ذعويانا ذعويانا ان شاء الله هاد ميكتي وقت ذعويوك ان شاء الله. الحمد لله الحمد لله ان شاء الله moi aussi ان شاء الله ان شاء الله تغزل العمريس ان شاء الله ربي ان شاء الله. مثل l'école عندها ثغرا كولا voilà l'école primaire. قال خا من قديم خا من جدي غا حمار بو هذا جدي حسين. voilà قال l'école primaire دقيت غرا كولا تصبت انت الكافين دقي موردا دي ساحة ياكيا حتى نصر un cadeau pour moi. ذا شو ثاروتي إني يد ذا شو ان شاء الله هادو غالت بخير غدا فين بخير ان شاء الله. والله ذويني الصح روح ان شاء الله ثاني بخير دو غاين بخير ان شاء الله ونفرحو كل ذاني. ويضالو l'école primaire نكولا ثا تصب راسك بالكونيا تصب غا الساحة ذاك اللعفة ديال la cour ولا يفدي شي طوح ماشي مزيك هي نيس شو هي بحان يعني هرب. لا لا تغيض ولا ديك في سي خدمة non. إلا شغل تصبر الساقية هذا بغا يغسل خمام ويا les vidéos لما كنيا parce que إذا تخص la connexion ما ويا غدا هذا ساون يد شوية الساقي صافي هنسرح نازل sinon والله ما تطفى la connexion ويا الحيف الساقي سرح نازل شوية. OK ان شاء الله de toute façon توايا هكاكي توايا اما عندها تحبس شوية عندها الدوار صغيرانيك فاهم يدويا لا chantier فا كتوايا فا انا دويا parce que ديال باج يدفع صافي خمسة غا موديم صافي تطفات ياكي la puce ثوار باش تطفى. même قبائل يا حورا يقشايا بلات نايت ندشايا سميتو playlist ذاك الزمير غا donc سبروميير mais اللي كانت ويا la vidéo ال live اكيون بعد c'est normal غير خصها خمم première بلي كامت الشايا يعني ما يكفى même كيما روتين نخدم playlist playlist ايوا كني وين مشاي la vidéo هذا الحوت تدفير تاكو حبس الدارية الكل خاطر ما يض la vidéo غرا تروحو زعما تكفو la vidéo ما ديجا portable تكشم la vidéo تاع منين با يضني ما يض playlist donc الحوت تدفير تا بغات كتفهم بغيت شو بغا ندير j'ai fait déjà. OK même كمي هم تشايا هم تشايا اطاسي مازال نقصت سي سوني هاد سورا غيروتي هذه نقصت. ثنايا ميروتين cadeau pour moi. مي فهم غير ذا شوت cadeau عم داوي عم فكان كينا cadeau نعم دفكا فهم غير يقيد un cadeau pour moi. إيه ما داوي باريس تنفرق. دعاوي الخير. voilà حنا وتعاون دوك التورش طاح سي ثمورتنا دارتنا وتتبان راه طاسيسياكي والساون ديالها تيرا تتبان très bien شكيت إذا كنت تتبان هذا. هذا l'école primaire نكولا هذا بنت مليح هذا. magnifique ما شاء الله. اداوي البركة ان شاء الله. والله هذا النوايا غايندف خير ذانا نغوك دي الناس الخير وين يكون الصح. والله هذا وين يكون الصح.